السلام عليكم المتابعين ديالي، كراكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى لكم يا ربي تكونوا في الصحة والسلامة ويلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال يا ربي. اول مرة معاكم بنتي اللي غادي تقدم معاكم واحد الوصفه. انا بنفسي راه قالت لي ماما جي صور لي غنصايب فيديو وما عرفتش شنو غادي تصايب. المهم بانت لي حاطه الشوكولا هنا، يمكن غتصايب شي حليوه. شنو بنتي غادي تصايبي؟ السلام عليكم. أولاً سلمي على المتابعين. اولا السلام عليكم المتابعين، كي داير؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى لكم تكونوا في صحة جيده. اليوم غادي نصايب معكم الوصفة ديال الكوكيز. اللي يحتاجوا في هذه الوصفه. حقولي كنشوف الشكلاط، غتصايبي كوكيز. يلا، اش غنحتاجو في هاد الوصفة ديالك؟ غادي نحتاجو فيها جوج بيضات وكاس ديال السنيده وكاس ديال الزيت وخماره بيضاء، خمارة حمراء وخماره بيضاء. شنو اللي تحت الخماره؟ حيدي الخماره نشوفوا هذه. كوبيل او الشوكولا. هذا كوبيل، وهذا الزيت، كاس الزيت. جوج بيضات. جوج بيضات وشوية ديال الملحة حطيت هنا باش ما نكثرش. وهاد حبيبات ديال الشوكولا. والدقيق. والدقيق. يعني البنات قالت كتصايب معاكم بدون زبدة. بدون زبدة. هاد كوكيز البنات بدون زبدة غتصايبوا معكم بنتي اليوم، اللي هو حاطه فيه هنا كاس ديال السنيده وخماره، وهنا دايرة كوبيل او الشوكولا. 3 المعالق ديال الكوبيل. 3 المعالق ديال الكوبيل. وهنا عندها واحد الخماره بيضاء او منسم، وعندها البنات كاس ديال الزيت وجوج بيضات وقبيطه الملحة والدقيق، وعندها هاد الحبيبات ديال الشوكولا. نشوفوا اختي هاد الوصيفه وهاد الحليوه كيفاش غتخرج ليها ان شاء الله. يلا بسم الله على بركة الله. ماما، اول حاجة كنديروا جوج بيضات. نديروا جوج بيضات. هرسي سير هكاك، شوفي طيح لك الشقيفه، حطي في الطبسيل، ردي البال طيح لك الشقيفه. انا كنصور لها البنات. ايوا سعدي وفرحي، حتى بنتي تبارك الله عاد تبغي تصايب ليا الحلوة. ايوا ما شاء الله وتبارك الرحمن. ثاني حاجة كنديروا الخماره ديال الفانيلا. اييه نديروا خميميره ديال الفانيلا. ديال المقص جاتها قاصحة. غدير دابا هاد الخماره بيضاء او منسيل الفانيلا ديال الفانيلا. ومن بعد غادي نديروا كاس ديال السنيده. هذا ما غديرش فيه الزبدة البنات. وغادي نخلطو. تخلطي بالطراب ولا بيدك؟ نجيب لك الطراب. بسم الله. بسم الله. دابا غادي تطرب البيض مع السنيده. ايوا اختي نعلموا بنتنا، وهي حبت بوحدها تصايب الحلوة وجدت لها المقادير. قسما بالله البنات، اري ديك الوريقه، اري ديك الوريقه. هانتوما البنات قسما بالله ما في خباري، كمشات قيدات كلشي المقادير اللي خاصها باش تبقى عاقلة عليهم، وجابتهم حطتهم حنا. وجات قالت لي ماما جي صوري معايا بغيت نصايب كوكيز. يلا ايوا اختي نشوفوا كي غيخرج ان شاء الله. راه بنتي باقا صغيرة البنات، راه باقي يلاه كملت، يلاه دابا في 13 سنة. يلا كتصايب الكيكه تبارك الله، وصايبات لي المسمن، وصايبات لي واحد المرة البغرير، ودابا اول حلوة ليها ياك، اول حلوة ديال العادية ديال الفران، اول حلوة. يلا صافي ديري دابا الزيت، خلي هذيك تما، خليها في وسط القصري، خوي الكاس ديال الزيت. انا هنا كنساعدها. كاس ديال الزيت. يلا من بعد الزيت غادي نديرو شوية ديال الملحة. ندير قبيطه الملحة، شوفوا ما نساتش تبارك الله حتى الملحة. يلا خلطي دابا مزيان، طربي. صافي البركة ما تحرك. صافي يلا اش غتزيدي دابا؟ غنزيدو هنا درت 3 المعالق كبار ديال الكوبي. دار علاش غربليهم، غربليهم باش ما يكونش لك فيهم الحبيبات. ساسي ديري تما. دابا دارت 3 المعالق ديال الكوبيل، غدوزهم في الغربال باش ما يبقاش يعذبها فيه التخلاط. ضربي بالغريبين هكا شوية، سيري هكاك كي كاع داك الحبيبات حكي من زيت. يلا صافي حطي تما حتى غتغربلي بيدك ماشي مشكل. يلا سير حرك. غادي نرجع نخلطو. هاتي تخلط دابا كلشي. عليه دابا اش غادي ديري؟ دابا غادي نديرو الدقيق الابيض وخماره. يلا هزي غرفي بهذاك، غرفي بيه تما، عمري وزيدي فوق من القصريه وغربلي. يلا غربلي سيري. نبقاو نديرو على القياس حتى نشوفوها شدات في راسها، يعني غتبقى تخلط ودير تشوفها راه قصحت لها العجينة، ما تبقاش مخوف باش تعود تجمع لك هكا. ودابا من بعد غديري الدقيق، غتزيدي مع هذيك الخماره عاد تبداي تخلطي، ولا خصك ثاني الدقيق غتزيدي، اكيد غتزيدي شوية، زيدي شوية حيت راه مازال باقي باين خاصك. هادو هذاك كتشوفوهم هكا راه غير كوبيل. الكوبيل كان في الغربال. يلا سيري صافي. دابا ديري الخماره. دابا ديري الخماره. خمارة يلا برافو عليك. يلا دابا لا يديك، ديري يديك، سوسي هذيك حيديها وخدمي بيديك. يلا خدمي دابا بيديك، خليها تجمع شوية معكم العجينة. حتى انا عياني البنات التصوير هكا ورجع معاكم البنات، حيتاش الدقيق غادي نزيدو حيتاش باقا لي جارية. يلا زيدي شوية دابا ديال الدقيق. دابا خلطات داك الدقيق البنات اللي دارت، ودابا غتزيد شوية حيت باقا مرخوفه على العجينة. صافي جمعتيها. دابا شنو غادي ديري؟ دابا غادي ندير واحد شوية ديال الحبيبات ديال الشوكولا. تخلطيهم فيها باش يجي داكشي دايب. على ما غاديش تزوقي بها هكا ملي تصاوبيهم كريسات؟ غادي نخلطها ونزوقها. خلطيهم direct نيت كلشي وصافي، وبقاي قطعي لوي، قطعي ديري كي هكا شكل صافي كوكيز هكا، وحطيه direct في اللاطه، خلطي كلشي بلا ما تبقاي تزوقي من الفوق. راه غيجيك مزوق، غير ديري كلشي. ديري شوية شوية تزيدي الفوق. غادي نخليها شوية ماشي بزاف. كتدخل شوية في العجينة، شوية تخليه تزوق به الفوق. يلا صافي سيري، خلي شوية ديري به الفوق. باقي بزاف. لا بركة بركة، يلا نبقى لك باش تزوق. يلا دخلي هذاك الشيء في العجين. دابا غتدخل هاد الشوكولاط الحبيبات ديال الشوكولاط، كتدخلهم هكا في العجينة، ومن بعد غتعود تقطع دوك الكوكيز هكا ودير ليه ثاني من الفوق هذوك زويويقات من الفوق. هنا البنات ها نتوما جاو خوتها كيعاونوها، ايمان كتصايب ليها هكا، وراه كاين الشوكولا ها هي، ولكن زكريا تا هو خدام. اش كدير زكريا؟ هنا ثلاثة. ماشي مشكل ماشي مشكل. اش كتصايبي يا ايمان نتيا؟ شنو خدمتك؟ كندير حبيبات فوق الكوكيز. كديري نتيا خدمتك ايمان شنو هي؟ كندير حبيبات فوق الكوكيز. كدير ايمان خدمتها الحبيبات فوق الكوكيز، وانت؟ كندير حبيبات فوق الكوكيز. انت كدير الحبيبات فوق الكوكيز. يلا زيدوا عاونوها. يلا عطي لزكريا تا هو يخدم. وانت اش كديري؟ انا كنكور. انت كتكور تعطي العور. هي كتكور، هي خدامه. هاد الكوكيز ديال المنزل احسن من الكوكيز ديال، هي خدامه التكوار. يلا سيرا نشوفوا هاد الحلوة كي غتطلع وهاد الكوكيز ديالكم كي غيجي. طلع زوين ان شاء الله. كيطلع زوين ما شاء الله. المهم صايبتوه بوحدكم غيجي زوين. حطيه ها كيما درتي ليها، حطيه دخل الفران. شاك حطاتو زكريا كيزوق. هي راه هادو كيدخلوا الفران كيتبدلوا صافي بار. زيد يلا زيد. اصلا راه فيهم هما الشوكولا في الوسط، انتم راه عامرين هما بالشوكولا في الوسط. بغينا نديرهم مزيان، بغاو يزوقوهم هكا كل واحد باش كيزينهم. يلا سربي سربي، ما بحال غتهز لك اللاطه هادشي باقي عندك الخير. يكون عندها جوج لاطات البنات، راه غير شوية اللي دارت وغيكونوا عندها جوج لاطات. ها نتوما ها نتوما البنات شحال جا زويون وهشيش. انا غنشاركو معاكم اللي غنستفو في اللاطه في الطبسيل، غنستفو معاكم البنات ملي غادي نستفو في الطبسيل. راه جا هشيش وجا زوين، وراه بزز باش كنجبدو من اللاطه، يعني لدرجة كيتفرتت. جا زوين وراه هو عامر من الداخل بداك الشوكولا، عامر من الداخل. وهكا صوبتو ليها ولخوتها غادي يكون احسن البنات ديال الدار، غيكون احسن. هانتوما ما كاين محسن من الحاجة ديال الدار. واول مرة كتصايب معكم الحلوة، خلوا ليها commentaire زوين، وخلوا ليها كيف جاتكم الحلوة ديال بنتي، خلوا لها شي تعليق زوين البنات. اول مرة غتصايب معكم هاد الكوكيز، اول مرة غتصايبو، ايوا خلوا لها شي تعليق زوين. ها نتوما ما شاء الله، وعلموا بنياتكم يصاوبوا لكم بحال هاد الحليوات هكا، بحال مثلا دابا هي وخوتها ها صايبت هاد الحليوه، احسن ما تبقاي تشري ليها الحاجة ديال سميتو. ها نتوما واخا شدات فيه اللاطه شوية من التحت ماشي مشكل، تحمر زوين. هكا تصاوب حاجة ديال الدار احسن من ديال الزنقة. صافي البنات غنستفوا معكم في الطبسيل ونرجع معكم ان شاء الله باش تشوفوا النهائي ديال هاد الكوكيز. وهنا البنات ها نتوما تبارك الله راه كلاو خوتها تبارك الله، وبقى هاد الطبسيل. ها نتوما راه كلاو خوتها تبارك الله. كليتو عجبكم؟ زوين. اش تقولوا الكوثر على هاد الكوكيز اللي صيفط لكم هكا؟ بنين. بنين. شحال تعطوها في التنقيط؟ 10 على 10. 10 على 10. تعطوها 10 على 10. عجبك بزاف. وانت؟ صافي، قال لك عطوها 10 على 10 على هاد الكوكيز، عجبهم بزاف. بنات انتم اول مرة غندوق الحلوة ديال بنتي. شوفوا البنات شحال هشيش، ها انتم ما شاء الله. شوفوا الهشه شحال هشيش، ها انتم مقرمل وطيب من الداخل. شوفوا البنات واحد كوكيز زعما صدق روعه روعه روعه. اول مرة غناكل هاد الحلوة ديال بنتي وندوق الحلوة ديالها كيما ماما اللي دارت. شوفوا تبارك الله الهشه البنات، الهشه ديالو، شوفوا انت يذوب في الفم ومقرمل وطيب من الداخل مزيان وعامر بداك الشوكولا. انتم هي الشوكولا فيه الداخل، ها هي عاد الشوكولا اللي زوقاتو هكا بها من الفوق، وراه فيه شوكولا لداخل بزاف. راكم شفتوا خلطات في العجينة هاد الحبيبات ديال الشوكولا. بسم الله، اول مرة غندوق حلوة بنتي. بسم الله. الصراحة الله حتى انا غنعطيها 10 على 10، بحالي بحال ايمان وبحال زكريا، حتى انا غنعطيها 10 على 10 على هاد الحلوة لانها تستحق 10 على 10. جات واحد الحليوه بنينه وهشيشه ورطبه وزوينه في نفس الوقت وطيبة مقرمله، ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يعطيها الصحة. يلا البنات مع السلامة، وخلوا لي هاد commentaire زوين على حساب هاد الحليوه اللي صايبت معكم اول مرة بنتي في القناة، وتهلاو ليا في ريوسكم البنات، ومع السلامة وبالصحه والراحة. وبكل صدق خلوا ليها شي تعليق على هاد الحليوه وجات زوينة.